مرة تقول لرجلها لا تروح، لسبب لأنه ما عندهم العوز، فيريد يطلع للفتوى، ابنه مچلب ثوبه يقول له جلد للقراءة وكتبه يلا تروح، وخيط لي جنطتي الجنطة مشقوقة. تقول له تدري البيت يطفى وانت ما موجود، وتدري هناك نار الدنيا محروقة، يجي راس الشهر شنقل ابو الايجار، اظل بعبرتي قدامه مخنوق. صدق تحجين اقعد والوطن صاح، صدق تحجين ابقى ومذهبي يصيح، هالولاد وتردنا المنايا، اذا ما اروح انا وغير ما يروح بذلنا نموت وتروح عن سبايا. فيستشهد، تبقى هي وابنها تنوم بابنها، تقول له نام ليلك وانا نام وان الله ما ينام. يشوفنا وعينه علينا، احنا غير الله ايش بدينا، ان الله. يما هاي الدنيا غابة وخاف تاكلنا الذياب، طاحت الخيمة تلمنا، طاحت وشالت علمنا، غير كون القطة روحه، غير كون القطة روحه، العاشت الطيب جروحه، قطة دمه لأجل دينه وحتى ما تعبر علينا، رجع بصدر السهام، نام ليلك وانا نام ان الله الما ينام. دم ضوى الغير شمعة، زرع فرحة وبيته دمعة، بيمن كانت وصيته بالوطن بعيال بيته، كان سيف من الليالي صورة على الحائط بقالي، اطى دم لأجل دينه وحتى ما تعبر علينا، رجع بصدر السهام. صلى على محمد.